السلام عليكم اخواني التلاميذ اخواتي التلميذات، مرحبا بكم. دونك غنحاولوا نديروا لا كوريكسيون ديال التمرين اللي عطيتكم. دونك التمرين كما قلنا دغيسي. التمرين شنو هو؟ دغيسي لو طابلو، لا طابل بلوتو لا طابل، دغيسي لا طابل، دغيسي لا طابل de vérité de P équivalent à Q. وشفنا للتذكير P équivalent à Q شنو هي كنعنيو بها P implique Q et Q implique P. وللتذكير ثاني لامبليكاسيون هضرنا على هذاك النهار شنو هي هاد لامبليكاسيون اش كنعنيو بها نون P او Q. Bien sûr, هنا غنعنيو بها إلا قلنا Q implique P، donc هي non Q ou P. سي بون؟ دونك هادشي اللي غنحاولو نديرو. غنحاولو الطابلو ديالنا غناخدو لا بروبوزيسيون P، لا بروبوزيسيون Q. دونك باش يمكن ليا ندوي على P implique Q خاصني ندير non P ou Q. دونك جي besoin de non P. دونك ندير هنا non P. ثاني عندي هنا جي بوزوان دو نون كيو باش يمكن لي ندوي على كيو امبليك بي. دونك غنقولو نون كيو. من بعد غندير هنا بي امبليك كيو. شنو هي بي امبليك كيو؟ هي نون بي. غنكتبوها باش نعقلو عليها. دابا هادي هي هادي. عندي ثاني هنا كيو امبليك بي. شنو هي نون كيو او بي. وهنا غنديرو ليكيفالونس. ليكيفالونس نديرو هنا بي ايكيفالون كيو. شنو هي هاد بي ايكيفالون كيو؟ هي بي امبليك كيو اي كيو امبليك بي. فوالا. دونك هنا نبدا. دونك هنا غنديرو كيف شرحت لكم ديرنييرمون. دونك اللي درنا لاربر دو فيريتي ou la table de vérité. عندي deux propositions. عندي هنا V faux faux. هنا غندير vrai faux vrai faux. دونك هنا بالنسبة لا نيغاسيون ديال بي قلنا ça c'est faux ça c'est faux ça c'est vrai ça c'est vrai. عندي تاني هنا non Q. عندي لا Q هي هادي. هنا غتولي عندي هنا سي فو سي فغي سي فو سي فغي. داكوغ. دونك دابا غادي نشوفو نون بي او كيو. نون بي او كيو يعني بي امبليك كيو. فين هي نون بي؟ ها هي ياك نون بي او كيو. دونك غادي نشوف هاد لي دو كولون. دونك عندي هنا فغي او فو. فغي او فو سي فغي. هادي قلنا لا ديجونكسيون. كنا هضرنا على لا ديجونكسيون. إلا كانت وحدة فيهم فغي راه بجوجهم فغي. فو أو فو دونك سي فو. فغي أو فغي سي فغي. فغي أو فو سي فغي. غنشوفو تاني هنا كيو امبليك بي. كيو امبليك بي جي بوزوان دو نون كيو أو بي. فين هي نون كيو؟ ها نون كيو ها هي. وعندي بي ها هي. دونك غادي نشوف هاد لا كولون مع هاد لا كولون. دونك عندي هنا فغي أو فو c'est vrai. عندي تاني هنا vrai ou vrai c'est vrai. عندي تاني هنايا faux ou faux c'est faux. عندي تاني هنايا faux ou vrai. pardon ناسي نعاودو هنا. اش قلنا هنا؟ قلنا faux ou vrai ou faux. vrai ou faux c'est vrai. ديما كنشوفو هادي vrai ou vrai c'est vrai. faux ou faux c'est faux. عندي تاني هنا faux ou vrai c'est vrai. دابا غنشوفو هادي اي هادي هي ليكيفالونس. دونك vrai et vrai c'est vrai. faux et vrai c'est faux. حيت لا كونجونكسيون قلنا هادي و هادي. vrai ou vrai et faux c'est faux. Vrai et vrai, c'est vrai.
la table de vérité ديال l'équivalence. Donc, quelle est la remarque? Que peut-on faire? Que peut-on remarquer? Que remarque-t-on? شنو كنremarquيو؟ دونك عندي هنا امتى كتكون هذه فغي؟ دونك انا نديرو هنا باش تبان لينا مزيان. امتى هاد ليكيفالونس كتكون فغي؟ يعني الا كانت عندي هذه فغي او الا كانت عندي هذه فو. الا كان عندهم ما عندهمش لا ميم فيريتي، l'équivalence c'est faux. D'accord? Donc هنا كتبان لينا وقتاش كتكون هذه فغي إلا عندهم نفس لا فيريتي، يعني إما فغي فو. داكور؟ إلا هذه وقتاش كتكون فو إلا كانوا عندهم ما عندهمش نفس لا فيريتي. دابا حنا شنو درنا حنايا؟ نورمالمون قلنا هاد ليكيفالونس إلا ديما كتكون فغي إلا كانوا هادو عندهم نفس لا فيريتي. دابا غادي نشوفو دابا نورمالمون هادي كتكون عندي فغي ياك، عطاونا هادو فغي. داكور؟ وهنايا سكون رومارك هنا دابا حنا إلا عندنا هادو من خلال هاد لا طابل دو فيريتي، إلا عندنا هادو عندهم نفس لا فالور دو فيريتي، شنو كتعطينا ليكيفالونس كتولي فغي. ولكن إلا عندي أنا ليكيفالونس فغي، إلا عندي ليكيفالونس هنا فغي، فاش كيكون فغي؟ إلا كانوا لي بروبوزيسيون عندهم ميم فيريتي. دونك هنا غنخرجوا بهذا الاستنتاج هذا. شنو هو الاستنتاج اللي غادي نقولو؟ هذا مهم، هذا الاستنتاج نحتاجو. غنقولو P équivalent à Q est vrai. غنقول هنا سي سيرمون سي، هذه راه فيها كيقولنا ايكيفالونس، يعني الا كانت عندي هذه ولا عندي هذه راه عندي هذه. دونك P équivalent à Q est vrai si et seulement si P et Q ont la même vérité. D'accord? Donc أنا مثلا على سبيل المثال غادي نقولو باغ اكزومبل نقولو إكس أو كاري مثلا بون سيبيريور إيكال à زيرو، لا بلا ما نديرو إكس أو كاري ناخدو غير واحد العدد 7 سيبيريور إيكال à زيرو équivalent à dire نقولو مثلا بون 2 plus 4 égale à 6. دونك هادي équivalent هادي بيسكو هادي سي فغي، هادي تاهي سي فغي. دونك عندهم نفس لا فالور دو فيريتي، دونك ils sont équivalents. اولا نقولو مثلا عندي 3 inférieur strictement à 0 équivalent à dire نقولو moins 3 supérieur strictement à 1. هادي سي فو، هادي تاهي سي فو. دونك لو فو équivalent au faux. دونك هادشي اللي بغينا نقولو. دونك P équivalent à Q est vrai. وقتاش كتكون vrai si seulement si P et Q ont la même vérité. Donc هاد l'équivalence هادي في هاد l'exemple elle est vraie، وهاد l'équivalence تا هو elle est vraie. D'accord? Alors pour finir هاد la partie هادي j'aimerais bien نعطيكم واحد l'exercice. هاد l'exercice هذا sous forme des relations. هادو ce sont des propriétés اللي خاصكم تعقلوا عليهم. Mais je préférais نعطيها لكم sous forme d'un exercice. Alors l'exercice je dis premièrement en dressant la table de vérité, montrer que premièrement P et Q ou R équivalent à P et Q ou P et R. عندنا P ou Q et R équivalent P ou Q et P ou R. عندنا la négation de P ou Q équivalent à non P et non Q. عندنا la négation de P et Q équivalent à
non P ou non Q. Deuxièmement, on déduire que la négation de l'implication P implique Q équivalent à P et non Q. Donc, حاولوا تفكروا في هذه prochainement. En attendant, غادي ندخلوا la deuxième partie اللي هضرنا عليها داك النهار اللي هي les fonctions propositionnelles. Alors, fonctions propositionnelles. Fonctions propositionnelles. قبل ما نهضروا على الفونكسيون بروبوزيسيونيل غنعطيكم غير واحد اون بريف نعطيكم واحد لا نوسيون دو شنو هي اون فونكسيون. ربما كاين شي وحدين منكم ما عارفينش شنو هي اون فونكسيون، دونك جيمغي بيان اننا نديرو واحد لا نوسيون بريف ديال لا فونكسيون. شنو هي اون فونكسيون؟ دونك هنا نشوفو ديفينيسيون دون فونكسيون. ديفينيسيون ديال فونكسيون من بعد غادي نشوفو في الدرس الثاني ان شاء الله غادي نديطايوها مزيان ونهضروا على لي بروبريتي ديالها اكسيتيرا اكسيتيرا. الوغ هنا ديفينيسيون ديالها اش ديال فونكسيون. شنو هي اون فونكسيون؟ هنا نقولوا soit deux ensembles non vides, j'ai besoin de deux ensembles non vides, soit E et F, deux ensembles non vides. ياك شنو هي non vide؟ يعني E différent de l'ensemble vide et F c'est différent de l'ensemble vide. Calculons, on dit que F la relation entre E et F, on dit que la relation de la correspondance, on dit que la correspondance F est une fonction de E vers F si tout élément يعني كل عنصر من E si tout élément de E a au plus une image dans F. Je m'explique. Donc اش كنعني a au plus هنا هذه كنسطر عليها جوج سطور. a au plus يعني كل élément من E عنده يا اما ما عندوش او لا عنده une seule image. يعني نورمالمون كتكون عنده ايماج وحده ولا ما عندوش. دونك نقولوا tout élément يعني كاع لي زيليمون ديال E كل عنصر من E خاصها تكون عنده يا اما une image وحده او لا ما عندوش. Comme ça je définis bien une fonction de E vers F. باش نفهموا هذه المسألة هذه غادي نهضروا على واحد دياغرام ساجيتال. ندير واحد دياغرام ساجيتال باش تفهموا هذه مزيان. دياغرام ساجيتال كيف قلت لكم دابا غنشوفوا غير داكشي غير اون بغيف، من بعد عاد غنشرحوه في الدرس الثاني ان شاء الله. غناخذوا مثلا واحد ليكزومبل. عندي هنا دوز انصومبل، عندي واحد لونسومبل او مثلا في هاد لي زيليمون نقولوا A B C D E مثلا، وعندي F هو مثلا نقولوا 1 2 3 4. دونك هنا لو دياغرام ساجيتال هو هذا. نقولوا مثلا ça c'est F، l'ensemble F هو هذا، ça c'est l'ensemble E. دونك عندي هنا لا كوريسبوندونس هي هذه هي لا فونكسيون F. دونك عندي هنا petit a petit b petit c petit d petit 2. عندي هنا 1 عندي هنا 2 عندي هنا 3 عندي هنا 4. alors باش تكون هذه une fonction قلنا tout élément de E a au plus une image. دونك انا مثلا عندي هذه a pour image هذه، عندي هنا مثلا b l'image ديالها هي 1، عندي مثلا c l'image ديالها هي 4. هادو ما عندهمش لي زيماج مثلا. دونك هادي سا سي اون فونكسيون. علاش؟ لحقاش شاك اليمون
ديال او بحال دابا ا شحال عندها من ايماج عندها وحده بي شحال عندها من ايماج عندها حتى هي وحده سي شحال عندها من ايماج عندها وحده دي ما عندهاش او ما عندهاش دونك il s'agit d'une fonction دونك هادي هي لا فونكسيون مثلا كون كانت عندي انا مثلا هادي باغ اكزومبل هادي غنقولوا مثلا عندي هكا مثلا اش كتولي بي عندها دو زيماج هنا في هاد الحاله ما كتوليش اون فونكسيون صافي دونك من بعد غادي نشوفوا في الدرس اللي جاي ان شاء الله نكملوا هاد الدرس غادي نشوفوا شنو هي لا فونكسيون غنشوفوا مثلا الدياغرام كارتيزيان كيفاش غتبان لكم كومون فير لا ديفيرونس مثلا هذه اون فونكسيون ولا ماشي اون فونكسيون اكسيتيرا اكسيتيرا وندخلوا لي زابليكاسيون نشوفوا لانجيكسيون لا سورجيكسيون هادشي كامل غادي نشوفوا ان شاء الله في الدرس الثاني سي بون دونك هذه هي لا نوسيون ديال لا فونكسيون دابا غنشوفوا شنو هي لا فونكسيون بروبوزيسيونيل شنو هي اون فونكسيون بروبوزيسيونيل Bon, عندي هنا وديفينير une fonction propositionnelle غنقولوا soit E un ensemble soit E un ensemble non vide soit E un ensemble خاص يكون عندي non vide واحد l'ensemble non vide غنقولوا ثاني هنا P ياك P ensemble des propositions. Ensemble des propositions. Des propositions. Alors, la fonction f من E vers P qui a un x associé à f de x غنسميو هادي نديرو ليها مثلا بي اكس ياك سابيل هاد لا فونكسيون هادي دابا عندي انا واحد العنصر اكس من او اون لوي اسوسي ليماج ديالها باغ هاديك لا فونكسيون شفنا شنو هي لا فونكسيون اف دو اكس وهادي هي كنسميوها مثلا بي انديس اكس هاد بي انديس اكس كتولي اون بروبوزيسيون عندها علاقه بليليمون اكس دونك هادي كتسمى وغنقولو اف s'appelle fonction propositionnelle. Fonction propositionnelle. Propositionnelle. دابا السؤال اللي غادي تقدروا يتبادر للذهن ديالكم هو شنو هو غتقدروا تقولوا لينا وحنا علاش بغينا هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل علاش كتصلح لينا هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل باغ لا سويت ملي غادي نشوفوا لي كونتيفيكاتور غنشوفوا لي لوا لوجيك وداكشي غتبان لكم اشنا هي علاش كتصلح لينا هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل صافي دونك دابا غنديروا ان اكزومبل في هادي نقولوا مثلا واحد ليكزومبل غنجي كنكتبوا بحال هكا مثلا عندي هادي بلا ما كنكتب اف كامل غنقولوا مثلا اكس ابارتي ار تيل كو نقولوا مثلا اكس او كاري موان زان ايكالا 0 ولا هادي سا سي اون فونكسيون بروبوزيسيونيل بلا ما ندير اف ديفيني دو ار نورمالمون كنقدر نكتب انا اف ديفيني دو ار فيغ بي كي ان اكس اسوسي اف دو اكس هي هادي ايكالا 0 هادي كامل هاد لا بروبوزيسيون سي بون دونك هنا à chaque fois je définis, à chaque fois je prends une valeur de l'ensemble, j'obtiens une proposition. Par exemple, on va dire pour x égale à 1, on a 1 au carré moins 1 égale à 0. Ça, c'est une proposition qui est vraie. Yak est une proposition vrai. Tani, pour x égale à, si je prends pour x égale à 0, j'obtiens une proposition qui est fausse. La proposition, une proposition, c'est une phrase mathématique qui peut être vraie ou fausse.
Donc 0 au carré moins 1, donc هادي عطاتني moins 1 ياك. هنا قلنا égal à 0، حنا كنقولو égal à 0 على حساب هاد لا بروبوزيسيون. دونك هادي est une proposition qui est fausse، لحقاش moins 1 ميمكنش يكون égal à 0. C'est une proposition mais elle est fausse. C'est une proposition fausse. D'abord, نشوفو شنو هما لي كونتيفيكاتور. Alors les quantificateurs شنو هما؟ بالعربي قلنا هما المكممات. كاينين جوج، كاين quantificateur de type، كاين quantificateur universel، ياك كنوضو بحال هكا ا مقلوبه quantificateur universel. دونك نجيو هنا نكتبوها شنو هي باش نعرفو شنو هو. دونك اش كنقولو عليه يدو نوتي كوم سا ياك. كنقولو pour tout، يعني هاد لا فراز pour tout ملي كتبغي تقول pour tout كتكتب ا مقلوبه pour tout، اولا كنقولو ou كنقولو quel que soit، quel que soit مثلا غتقول quel que soit x appartient à r مثلا. هذا دابا غنجيو غنقولو مثلا عندي اكزومبل، غنبغي نقول quel que soit x appartient à r كنكتب quel que soit x appartient à r. ولي باش نكتب انا هاد لا فراز كبيره غنكتب هنا quel que soit x appartient à r. ولي باش نكتب هاد لا فراز كامله كنكتب هادي. هادو الا بغيتي تقولي بغيتو تقولو هي اللغه الرياضيه، دونك كاين اللغه الفرنسيه، اللغه العربيه، دونك سا سي لا لونغ ماتيماتيك هي هادي. دونك هنا كنديروها بالرموز quel que soit x appartient à r هي quel que soit x appartient à r. Donc ça c'est le quantificateur universel. Ouais, quantificateur universel. نشوفو تاني quantificateur existentiel. Quantificateur existentiel. Existentiel هو هذا E مقلوبة. alors E مقلوبة اش كنقولو هي il existe au moins. كاين واحد اخر هو quantificateur existentiel mais avec unicité. كنديرو بحال هكا هذا. دونك هذا اش كنقولو il existe un unique ou une unique. Un unique, avec unicité. L'existence et l'unicité. Il existe un unique. Vous le mettez un exemple, il existe x appartient à r tel que maintenant, bon, x moins 5 égale à 0. Donc ندخل على واحد. Donc هنا عطيت un exemple mais غادي نشرح لكم شنو العلاقه ديال لي كونتيفيكاتور مع لا فونكسيون بروبوزيسيونيل ملي كيتلاقاو اش كيوليو. دونك طرحتو السؤال، ربما كاين اللي فيكم يطرح السؤال ان علاش غنقراو علاش شنو كتصلح لينا لا فونكسيون بروبوزيسيونيل وشنو كيصلح لينا لي كونتيفيكاتور. الوغ لي كونتيفيكاتور ملي كتشدهم كتلاصقهم مع لا فونكسيون بروبوزيسيونيل كتعطينا اون بروبوزيسيون، كتولي عندك اون بروبوزيسيون واحده اخرى، يعني كتولي جمله. هذيك الجمله يا اما عندها واحد لو سونس فغي ولا عندها واحد لو سونس فوس. ندير واحد المثال باش نفهموها مزيان. غنقولوا مثلا غنقول مثلا ندير واحد ديزيكزومبل باش تفهموا هادشي مزيان باش تشدوه مزيان. غنقولوا مثلا نقولوا quel que soit x appartient à r ياك x au carré moins 1
إيكالا زيرو. هنا هادي كلها هادي هي لا فونكسيون بروبوزيسيونيل. هادي فونكسيون بروبوزيسيونيل ياك. هذا quantificateur universel. Quantificateur universel. مثلا ملي شدينا هاد الكونتيفيكاتور لصقناه مع هاد لا فونكسيون يونيفرسال عطاتنا واحد بالعربيه الدارجه ديالنا عطاتنا واحد الهضره بحال شي واحد كيدوي دابا. حيت ملي شي واحد كيدوي حنا نورمالمون اي واحد دابا كيدوي خاصو يدوي يا اما صحيح ولا خطا. هذا هو اللي خاص الانسان خاصنا ندخلو لدماغاتنا. اي هضره الانسان خاصو يدوي يا اما يدوي خطا ولا يدوي صحيح صافي. ما يمكنش شي واحد عداوي كيدوي صافي نو ما خصهاش تكون هادي. ديما خاصنا نكونوا فواحد لا لوجيك ماتيماتيك. لا لوجيك ماتيماتيك كيحتم علينا ان الهضره ديالنا خاصها تكون يا اما صحيحه ولا خاطئه صافي. ما كاينش حاجه اخرى. دونك انا ملي كنقول كيلكو سوا اكس ابارتي ا اكس او كاري موان زان ايكال زيرو بحال كنهضر مع الناس كنقول لهم شوفوا الناس راه كاع الاكسات اللي كاينين في ار كلهم كيحققوا لي اكس او كاري موان زان ايكال زيرو. حنا غنشوفوا الهضره ديال هذا السيد واش صحيحه، واش فعلا كاع الاكسات اللي كاينين في ار كلهم كيحققوا لينا هاد اكس او كاري موان زان ايكال زيرو ولا لا ياك. اذا انا خديت مثلا واخا نقول ليه واخا حنا غنثيقوا بك لا سيدي غنثيقوا بك يلا كاع الاكسات كلهم اللي قلتي كاينين في ار كيحققوا لينا اكس او كاري موان زان ايكال زيرو. نقز واحد قال ليه واخا الا خديتي زيرو او كاري موان زان هي موان زان سيدي موان زان ميمكنش تكون ايكال زيرو. دونك انت كتخربق. اذا شنو هي المعنى ديال كتخربق؟ بمعنى ان هاد لا بروبوزيسيون هادي الي فوس. هاد لا بروبوزيسيون الي فوس. Mais ça n'empêche, c'est une proposition. ولات une proposition. واش فهمتوني ولا لا؟ دابا نورمالمون ملي كيكون ان كونتيفيكاتور اللي كتلصقو مع اون فونكسيون بروبوزيسيونيل كتولي اون بروبوزيسيون. سي بون؟ هادشي اللي بغيتكم تشدو في دماغكم. دونك هادشي اللي كاين. شنو هي لوا لوجيك؟ اون لوا لوجيك قانون منطقي. القانون المنطقي شنو هو؟ اي بروبوزيسيون فغي صافي. اي بروبوزيسيون فغي قانون منطقي. بحال دابا نقولوا مثلا واحد نقولوا مثلا واحد ليكزومبل. نقولوا مثلا كيلكو سوا اكس ابارتيان ار اكس او كاري سيبيرو ايكال زيرو. Ça c'est une loi logique. C'est une loi logique. D'accord? Mais هاد لا لوا لوجيك شنو هي؟ ça c'est une proposition qui est vraie. علاش؟ دابا انا عندي هادي لاحظوا معايا الله يرضي عليكم لاحظوا معايا هاد لا بروبوزيسيون هادي لي فورمي بار هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل il est formé par هاد لو كونتيفيكاتور. دونك عندي فونكسيون بروبوزيسيونيل ياك عندي فونكسيون بروبوزيسيونيل ها هي وعندي كونتيفيكاتور. هادو بجوجو ملي كنلاقيهم كتعطيني اون بروبوزيسيون. ملي لقيت ان ايفيكتيفمون هاد لا بروبوزيسيون الي فغي كاع الاكسات كلهم كيحققوا لي اكس او كاري سيبيرو ايكال زيرو لحقاش لو كاري دان نومبر لي توجور بوزيتيف. دونك ولات عندي اون لوا لوجيك. دونك شنو هي اون لوا لوجيك؟ سي اون بروبوزيسيون كي اي فغي. ناخذ مثلا واحد ليكزامبل. Donc ça c'est un exemple. ناخذ un autre exemple. ناخذ مثلا 3 plus 5 égale à 8. 3 plus 5 égale à 8, elle est vraie. Donc c'est une proposition qui est vraie. Donc c'est une loi logique. Donc شنو هي une loi logique؟ غنقولوا une loi logique. Une loi logique et toute proposition vraie. Toute proposition vraie. Ça تكون vraie. C'est-à-dire que la proposition تكون vraie. إلا ما كانتش vraie ما كندويش أنا على une loi logique. قالت لينا واحد الباراغراف شنو هي؟
هي l'ordre. غنشوفوا l'ordre دي كونتيفيكاتور مهمة هذه حتى هي. l'ordre اللي كنكونوا في واحد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل. ordre دي كونتيفيكاتور مهمة بزاف على الموضوع. دي كونتيفيكاتور. ordre دي كونتيفيكاتور. دونك انا ملي كنقولوا مثلا ناخذ واحد ليكزومبل نديرو ان اكزومبل هنا نديرو دو زيكزومبل مثلا غنقول مثلا عندي لو بروميير اكزومبل غنقول كيل كو سوا اكس ابارتيان ار كيل كو سوا ايغريك ابارتيان ار ياك كنجي كنقول اكس بلس ايغريك لو تو او كاري ايغال اكس او كاري بلس 2 اكس ايغريك بلس ايغريك او كاري داكور انا عندي هنا دو كونتيفيكاتور يونيفرسيل عندي هادي ياك عندي هاد اكس ابارتيان ار و ايغريك ابارتيان ار هادي هي لا فونكسيون بروبوزيسيونيل لي كونتيفيكاتور عندي جوج الا انفرسيت انا هادي حطيتها هنا وهادي حطيتها هنا واش لو سونس ديالها غتبدل ما غتبدلش الا كانت عندي هادي فغي حيت هادي ولات اون بروبوزيسيون هادي كامله ولات هادي اون بروبوزيسيون الا هاد لا بروبوزيسيون كانت فغي الا عندي مثلا هادي فغي ياك سي جانفيرس هادو غنقول هنا كيلكو سوا يغريك ابارتيان ار كيلكو سوا اكس ابارتيان ار عندي هادي ديما غادي تبقى فغي دونك واخا نبدل لي كونتيفيكاتور دو ميم ناتور لو سونس او لا فيريتي ديال لا بروبوزيسيون نو شونج با. ثاني غناخدو ان اوتر اكزومبل في هادي باش نفهمو مزيان غنقولو مثلا il existe x appartient à R, il existe y appartient à R, tel que on peut maintenant x moins y égale à 5. X moins y égale à 5. Il existe كاينه واحد x appartient à R وكاينه واحد y appartient à R tel que x moins y égale à 5 كاينه. دونك الا كاينه غناخدو مثلا ناخدو هنا x égale à 7 و y égale à 2. إلا انفيرسيت هادو إلا غتقول لي دابا عارف في الكلام ديالنا عارف في الهضره ديالنا كتقول ليه راه كاين واحد اكس كاينه في ار وكاين واحد ايكغيك كاينه في ار بحيث اكس موان ايكغيك ايكال 5 جا واحد السيد اخر قال لك كاين واحد ايكغيك ابارتيان ار وكاين واحد اكس ابارتيان ار تال كو اكس موان ايكغيك ايكال 5 دونك الهضره ديالهم بحال بحال. اذا الا كانت هادي فغي الا عندي هادي فغي ياك سي جانفيرس هادو إلا انفيرسيت هادي هنا وهادي هنا لو سونس أو لا فيريتي ديال لا بروبوزيسيون نو شونج با صافي. دونك اش غادي نقولو هنايا لا فيريتي دون بروبوزيسيون هاد لا ناتور هادي دون proposition ne change pas si les quantificateurs attention, les quantificateurs de même nature, faire attention, c'est ça, en noir, les quantificateurs de même nature. Si les quantificateurs de même nature changent de place. Change de place. Ça fait comme ça. Donc, il a les quantificateurs de même nature. Il a changé les places des volumes. La vérité de la proposition ما كتبدلش. Il a une proposition كانت vraie كتبقى vraie. إلا كانت هاد لا بروبوزيسيون كانت فوس كتبقى فوس دونك ما كتبدلش. صافي سي كلير. دابا غنشوفو إلا عندنا لي كونتيفيكاتور دو ناتور ديفيرونت هذا هو اللي خاصنا نركزو عليه. لي كونتيفيكاتور دو ناتور ديفيرونت غادي نجيو نقولو مثلا نقولو
نجي نقولو مثلا اكزومبل هنا درت هنا اكزومبل نجي نقولو مثلا quel que soit x appartient à R, il existe y appartient à R tel que x moins y égale à 5. هنا في هادي عندي هنا دي كونتيفيكاتور دو ناتور ديفيرونت، عندي هذا واحد يونيفرسال وواحد اكزيستونسيال. دابا انا قال لك بحال شي واحد كيدوي قال لك اسيدي خذ اسيدي كيما بغيتي تاخذ ديك اكس، راه ديما كاينه واحد ايكغيك بحيث اكس موان ايكغيك ايكال 5، يعني هذيك ايكغيك il dépend de x, il dépend du choix de x. à chaque valeur de x بحال كيقول لك à chaque valeur de x دائما غتلقى ديك ايكغيك. اذا هنا في هذه الحاله ايكغيك هنا نورمالمون شنو هي؟ الا كنا كنعرفوا الحساب دونك ايكغيك عندي هنا هي x moins 5. Donc il suffit de prendre y égale x moins 5. يعني à chaque valeur de x je peux trouver y. إلا خديتي مثلا x égale 0 مثلا x égale 0 ياك ها هي x égale 1 مثلا x égale 1 شنو كتلقى y شنو هي 1 moins 5 هي moins 4. دونك ديما كتلقى y. داكوغ. Donc à chaque valeur de x je peux toujours trouver y appartient à R tel que x moins y égale 5. Donc هنا هاد لا بروبوزيسيون هادي ça c'est une proposition. هاد لا بروبوزيسيون elle est vraie. هاي vraie. فوالا حدو معايا. Donc ça c'est une proposition qui est vraie. متفقين معايا؟ مزيان. دابا je vais inverser هاد لي كونتيفيكاتور هادو. دابا je vais inverser هذا مع هذا مع هذا. تبعوا معايا الله يرضي عليكم. هذه سي هذه راه لي تري امبورطونط في لا ريداكسيون. هادشي دابا هنا فين كيتزرفوا الدراري، دونك خصكم تردوا البال الله يرضي عليكم. دونك انا جو في انفيرسي لي كونتيفيكاتور. il existe y appartient à R tel que quel que soit x appartient à R x moins y égale à 5. دابا هنا يرجعو قال لك راه كاينه بحال شي واحد كيدوي كيقول لك شوف راه كاين واحد y ابارتيان ار بحيث كاع الاكسات كاملين كيحققوا لي اكس موان y ايكال 5. اسكو هاد الهضره ديال هاد السيد هذا صحيحه؟ هذا اش قال لينا؟ قال لك اسيدي شوف كيما بغيتي تاخذ اكس راه كاينه واحد y بحيث اكس موان y ايكال 5، يعني هاد y كترتبط باكس. هذا اش قال لينا؟ قال لك شوف اسيدي قال لك راه كاينه واحد y كاينه ابارتيان ار كاينه بحيث كاع الاكسات كاملين كيحققوا لي هادي. هاد الهضره ديال هاد خينا هذا ماشي تلهي. علاش؟ دابا ليكزيستونس ديال y دونك y ها هي كاينه عندي ولات كاينه، واش عندي كاع الاكسات كلهم كيحققوا لي هادي؟ هادشي اللي بغيت نعرف انا، هادشي اللي بغيت نعرف. دونك الا هاد السيد قال لك كاع الاكسات كاملين اللي كاينين في ار كيحققوا لي اكس موان y ايكال 5، غنقولوا هنا بور اكس ايكال y اون بارتيكولي. انت ملي كتقول لي كاع الاكسات كاملين كيحققوا لي اكس موان y ايكال 5، اذا كناخذ اكس ايكال y. اذا راه حتى y حتى هي معاهم بحال y حتى هي داخله في جريمه حتى هي. كاع هاد الاكسات كاملين مجرمين. دابا هي الاجراميه هذه هي الاجرام اللي اكس موان y ايكال 5. متفقين معايا؟ كاع الاكسات كلهم مجرمين. واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ بمعنى ان حتى y حتى هي معاهم مجرمه. اذا كتقول لي كاع اكسات كاينين كلهم كيحققوا لي هادي دونك بور اكس ايكال y دونك حتى y حتى هي معاهم. اذا الا خديتي اكس ايكال y اش غتولي؟ غتولي عندي هنا اكس موان y شنو هي؟ اكس موان y 0 ايكال 5 امبوسيبل، ميمكنش 0 ايكال 5. دونك هاد لا بروبوزيسيون كامله دونك هاد الهضره اللي قال هاد السيد كلها سي اون بروبوزيسيون، سي اون بروبوزيسيون مي لي فوس. شي اللي بغيت نقول لكم دابا انا هنا كانت اون بروبوزيسيون فراي، ولكن ملي انفيرسيت لوردر ديال لي كونتيفيكاتور اللي هما دو ناتور ديفيرونت
la vérité de la proposition a changé. C'est bon? Donc, هنا اش غادي نقولوا؟ نقولوا la vérité d'une proposition ياك change si les quantificateurs de nature différente, pluriel de nature différente, يعني ماشي بحال différente, ياك change de place يعني كيبدلو البلاصة ديالو change de place. صافي. دونك ملي كيكون عندي لي كونتيفيكاتور عندهم ميم ناتور واخا كنبادلهم ما كاينش مشكل، يعني لا فيغيتي ديال لا بروبوزيسيون ما كتبدلش، كانت فغي كتبقى فغي، كانت فوس كتبقى فوس. عندي دي كونتيفيكاتور دو ناتور ديفيرونت، الا عندي هذه كانت فغي الا بدلتيها كترجع فوس، او الا كانت هذه فوس بدلتيها كتولي فغي. صافي. هادشي اللي كاين. بهذا الشيء كنكونوا كملنا هذا الدرس ديال لا لوجيك. اللي بقى لينا هو ليكزارسيس. بروشينمون في بروشين فيديو ان شاء الله غادي ندير معكم لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس اللي عطيتكم، وغادي نحاولوا نبروغراميو دي زيكزارسيس في هاد الدرس هذا، في هاد الدرس ديال لا لوجيك، قبل ما ندوزو للدرس الثاني ان شاء الله. بون هنا الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع لي كوليك ديالكم باش تعمل فائده، والله يوفقكم، الله ينجحكم، الله يبعد علينا هاد الجائحه بخير وعلى خير ان شاء الله، وهاد السنه ان شاء الله تدوز عندكم بخير وعلى خير، والله يعاونكم. السلام عليكم.